الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عود إلى ما قد بدأناه والعود أحمد، إلى بيان والتعليق على كتاب الرسالة التبوكية وبيان معالم هذه الرسالة من خلال كتاب تقريب الرسالة التبوكية. ذكرنا أيها الأحباب الكرام أننا بحاجة إلى أن نعمق في نفوسنا ونفوس أبنائنا وأسرنا بل والمجتمع بل والأمة من حولنا قدوة النبي صلى الله عليه وسلم، أن نجعل النبي هو القدوة الأسوة عليه الصلاة والسلام. الدليل إلى الخير هو النبي عليه الصلاة والسلام، والمصباح المنير الذي ينير لنا طريقنا إلى الله سبحانه وتعالى هو النبي عليه الصلاة والسلام. فإذا انطفأ المصباح في صدورنا وقل اقتداءنا وقل الاقتداء أو اجتهد الناس أو اجتهد أعداء الإسلام في أن يقدموا قدوة للناس غير النبي، ضل الناس والعياذ بالله. شيخ الإسلام ابن القيم يجتهد اجتهادا عظيما في بيان أن القدوة هي النبي عليه الصلاة والسلام. القدوة للرجال للنساء للكبار للصغار، القدوة للساسة، القدوة للمستثمرين للاقتصاديين، القدوة للمربين والمعلمين، القدوة للأزواج، القدوة لكل الخلق. إذا ما اقتدى كل إنسان في موطن عمله وفي مجاله برسول الله فجعل السنة مصباحا له تضيء له طريقه إلى الله عز وجل. إذا انطفأت المصابيح أظلمت الطرق وضل الناس. ابن القيم يذكر الآية 7 ليدلل على هذا، على وجوب اتباع النبي صلى الله عليه وسلم والتحذير من مخالفته. قال الله تعالى: قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. قال ابن القيم: هذا نص صريح في أن هدى الرسول صلى الله عليه وسلم إنما يحصل بالوحي، فيا عجبا كيف يحصل الهدى لغيره من الآراء والعقول المختلفة والأقوال المضطربة، ولكن من يهدي الله فهو المهتدى ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. النبي هو الهدى، والنبي دلالة على الهدى. النبي عليه الصلاة والسلام اهتدى بوحي الله، ونحن نهتدي بوحي الله وبهدى رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا كان المصباح المنير السراج المنير هو النبي، إذا كان معدن الهدى ومنبع النور النبي عليه الصلاة والسلام، لم يهتدي إلا بالوحي ولم تتم له الهداية إلا بالوحي، فنحن من باب أولى وأولى. لا نستطيع أن نهتدي بعقولنا ولا بطباعنا ولا بعاداتنا وموروثاتنا، وإنما نهتدي بالوحي الذي نزل من عند الله وبهدى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن القيم: فأي ضلال أعظم من ضلال من زعم أن الهداية لا تحصل بالوحي ثم يحيل فيها على عقل فلان ورأي فلتان وقول زيد وعم. ولقد عظمت نعمة الله على عبد عافاه من هذه البلية العظمى والمصيبة الكبرى، والحمد لله رب العالمين. للأسف الشديد في قبل زماننا وفي زماننا يقدمون عقول بعض أهل البدع وعقول بعض الفلاسفة، ويطلبون من الأمة أن يقتدوا بعقول بعض الخلق ويتركوا هدي النبي، ويسمون أسماء كثيرة في القديم وفي الحديث. لأجل ذلك الحذر كل الحذر من رد الناس إلى أهل البدع ومن جعل أهل البدع قدوة إلى الناس. نسمي العلمانية بدعة، الليبرالية بدعة، وغير ذلك من البدع المعاصرة، الشيعية بدعة، والخوارج بدعة، والمعتزلة بدعة. كل هذه البدع وتقديم العقل على النقل بدعة، وعدم الأخذ بحديث الآحاد في العقائد بدعة. يقدمون هذه القواعد ويقدمون هذه العقول ويقدمون هذه الأسماء قدوة للناس. الحذر الحذر. من اتخذ أي عقلا قدوة له غير رسول الله يخشى عليه من الهلاك في الدنيا والآخرة. من يصنف أو يؤسس لنفسه قاعدة دون سنة رسول الله يخشى عليه من الهلاك. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي
وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، فالهدى في الوحي الكتاب والسنة، وما أمر الله باتباعه من إجماع سلف الأمة، فالحذر الحذر. فهذا الكلام رد على كل أهل البدع والأهواء، ورد على كل من يريد أن يصنع قدوة للناس في أي باب من الأبواب. قدوة في باب السياسة، قدوة في باب العلم والتعليم، قدوة في باب الاقتصاد، قدوة في باب التربية، قدوة في باب كذا. القدوة هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال ابن القيم محذرا من ذلك أن من يتخذ قدوة غير رسول الله فليعلم أن هذه القدوة التي غير رسول الله وعلى غير طريق رسول الله قدوة شقية تحمل الناس إلى الشقاء في الدنيا والآخرة والعياذ بالله. فابن القيم يزيد الأمر وضوحا ويقول: بعدما ذكرت لك القدوة السعيدة وهي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأذكر لك القدوة الشقية التي تخالف السنة وتأخذ بالناس إلى السنة، وتأخذ بالناس إلى الشقاء والعياذ بالله. ابن القيم يقول: أنت نزلت من بطن أمك وهناك طريقان، إما طريق القدوة السعيدة واتباع النبي، وإما طريق القدوة الشقية واتباع غير النبي. غير النبي ده اكتب 10، الشيطان طريق غير طريق النبي، الهوى طريق غير طريق النبي، أهل البدع طريق غير طريق النبي، وغير النبي كثير. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. السبيل سبيل واحد، سبيل النبي عليه الصلاة والسلام، إنما غير السبل غير النبي كثيرة جدا. فابن القيم يذكر لك آية جامعة مانعة، كأنه يقول لك: بعدما ذكرت لك وجوب الاقتداء بالنبي، والنبي هو القدوة السعيدة وطريقه طريق السعداء، احذر من الطريق الآخر وطريق القدوة الفاسدة وطريق القدوة الشقية التي تحمل الناس إلى الشقاء والعياذ بالله. قال ابن القيم الآية 8: قال تعالى: كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. السعداء اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. القرآن هو القدوة نحو السعادة، الرسول هو القدوة نحو السعادة. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم طريق السعداء، ولا تتبعوا من دونه أولياء. كلمة لا يقل وليا وإنما قال أولياء، لأن أولياء الشر كثير. ولا تتبعوا من دون أولياء، لا تتبعوا طريق الأشقياء قليلا ما تذكرون. إذن يا إخواني، يقرر القرآن الكريم مسألة مهمة جدا، أن الناس في الدنيا إما سعداء وإما أشقياء، وأن الطريقان في الدنيا إما طريق السعداء وإما طريق الأشقياء. من رأس السعادة؟ القرآن والنبي عليه الصلاة والسلام والصراط المستقيم. من رأس الشقاوة؟ الشيطان والهوى وأهل البدع والمبتدعة الذين يبتدعون طرقا غير طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن القيم: فأمر سبحانه باتباع ما أنزل على رسوله. أكرر الآية، قال تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. قال ابن القيم: فأمر سبحانه باتباع ما أنزل على رسوله ونهى عن اتباع غيره. الغير اكتب 10 غير بقى: الشيطان غير، أهل الفرعون غير، عمرو بن لحي غير، كل من ابتدع بدعة غير، لأنه الذي يبتدع بدعة يقدم للناس بدعة غير طريق رسول الله وطريقا وسبيلا غير سبيل رسول الله. قال: ونهى عن اتباع غيره، فما هو إلا اتباع المنزل القرآن، أو اتباع أولياء من دونه، فإنه لم يجعل بينهما واسطة. فكل من لم يتبع الوحي الكتاب والسنة فإنما يتبع الباطل واتبع أولياء من دون الله، وهذا بحمد الله ظاهر لا خفاء فيه. إذن ابن القيم بعدما ذكر في الآيات السابقة أن رأس السعادة وأن القدوة هو النبي، أخذ يبين أن هناك متبوعات باطلة وطرق أخرى غير طريق النبي، وحذرك وأنذرك ونصحك من كل هذه السبل التي نهايتها الخسران والعذاب والعياذ بالله. وهذه سنة في الأرض قائمة إلى يوم القيامة. أيها الآباء، أيها الأمهات،
أيها الأزواج، أيها الزوجات، أيها الرجال، أيها النساء، أيها الأبناء، وجود الشقاء والسعادة من أول الدنيا إلى آخر الدنيا. انظر إلى يدي وجود طريق الشقاء وطريق السعادة ليس اختراع ولا اكتشاف، لا، ده من أول الدنيا. من أول الدنيا هناك آدم النبي صار في طريق ربه بعدما تاب إلى الله عز وجل، وهناك الشيطان الذي يريد أن يحمل الناس إلى الشقاء، وقال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. فهناك من بداية الحياة طريق آدم طريق الأنبياء، وطريق الشيطان طريق الأشقياء. ثم بعد ذلك يأتي الأنبياء نبي بعد نبي، والنبي يمثل رأس السعادة، والذين يخالفونه المعرضون يمثلون رأس الشقاء، إلى أن يأتي يوم القيامة ينزل عيسى من السماء. عيسى الآن في السماء الثانية مع ابن خالته يحيى بن زكريا. في آخر الزمان من علامات الساعة الكبرى ينزل عيسى عليه السلام عند المنارة البيضاء شرقي دمشق. ثم عيسى عليه السلام يحكم بشريعة نبينا محمد في الأرض، فيمثل عيسى أهل الإسلام، ويكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويكسر كل الصلبان. أي صليب يقابله عيسى، عيسى يكسره. أي خنزير يقابله عيسى، عيسى يقتله. أي نصراني عيسى يقابله يدعوه إما إلى الإسلام وإما يحاربه ويقتله. هذا لا فصال فيه، هذه الحديث في الصحيحين البخاري ومسلم. الغرض المقصود ينزل عيسى عليه السلام، فيكون عيسى يحكم بشريعة نبينا محمد ويقيم خلافة على منهاج النبوة، على منهاج نبينا محمد عليه الصلاة والسلام القدوة والأسوة السعيدة عليه الصلاة والسلام. في نفس الأثناء يوجد قدوة الشر المسيح الدجال. أين يخرج؟ يخرج في بلاد خراسان، إيران، أفغانستان، باكستان، نحو هذه البلاد. فيمثل المسيح الدجال رأس الشقاء، ومن يتبعه يكون شقيا. ويمثل عيسى بن مريم والمهدي ومن معه من أهل الإسلام وأهل السنة وأهل الخير رأس السعادة. الغرض المقصود أن من أول البشرية طريق الشقاء وطريق السعادة موجود، إلى آخر البشرية طريق الشقاء وطريق السعادة موجود. فأين طريقك؟ من قدوتك؟ من أسوتك؟ هل تقتدي بالقدوة السعيدة رسول الله، أم تقتدي بالقدوة الشقية غير رسول الله أيما كان هذا الغير؟ قضية جوهرية في الحياة، لأنه يوم القيامة كما سيذكر ابن القيم الآن خطورة عظيمة جدا على من يقتدي بقدوة شقية تقوده إلى الشقاء وتتبرأ منه هذه القدوة الشقية والعياذ بالله. حتى الشيطان يقول ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، ما كان لي إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم، ما أنا بمنقذكم وما أنتم بمنقذي. القدوة الشقية التي اتبعتها لا تنقذه وأنت لا تنقذها، بل حال هؤلاء يوم القيامة الأتباع والمتبوع الشقي يلعن بعضهم بعضا كما سيذكر الآن ابن القيم رحمه الله. الآية 9 قال الله تعالى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. يقول ابن القيم أي إنسان يتبع أي أحد غير رسول الله سيقول هذه المقالة يوم القيامة لا محالة: يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. فحذاري أن تتبع قولا ضد سنة رسول الله، أن تتعصب لجماعة أو لطائفة أو لقول أو لدولة أو لشخص غير رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن القيم فكل من اتخذ غير الرسول يترك لأقواله وآرائه ما جاء به الرسول فإنه قائل هذه المقالة لا محالة: يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. قال ابن القيم ولهذا كنا عن الخليل في الآية باسم فلان إذ لكل متبع أولياء من دون الله فلان وفلان.
قال ابن القيم: فهذا حال الخليلين المتخالين على خلاف طاعة الرسول، ومآل تلك الخلة إلى العداوة واللعنة. يعني يوم القيامة يلعن الناس بعضهم بعضا الذين اتخذوا طريقا غير طريق رسول الله. قال الله تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقد ذكر حال هؤلاء الأتباع وحال من تبعوهم في غير موضع من كتابه سبحانه، كقوله تعالى: ويوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. تمنى القوم طاعة الله ورسوله حين لا ينفعهم ذلك، واعتذروا بأنهم أطاعوا كبراءهم ورؤساءهم، واعترفوا بأنهم لا عذر لهم في ذلك، وأنهم أطاعوا السادات والكبراء وعصوا الرسول، وآلت تلك الطاعة والموالاة إلى قولهم ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. وفي بعض هذا عبرة للعاقل وموعظة شافية، وبالله التوفيق. هذا أمر خطير جدا، سنة كونية أن الخلق ينقسمون إلى سعداء وأشقياء، بل وينقسم كل فريق إلى متبوع وإلى أتباع. فالسعداء لهم متبوع ومنهم أتباع، والأشقياء لهم متبوع وهناك أتباع. نذكر هذا التفصيل في الحلقة القادمة بإذن الله تبارك وتعالى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. هذا والحمد لله رب العالمين.